نضبط الطرحة ونشوف اللوك اليوم. فاينل لوك يجنن. البيجامة الجميلة دي تحفة والله والله لونها مرة حلو. المهم بنسوي الطرحة البيضة دي وبنشوف كيف بنشوف كيف بنضبطها على أي طريقة من الطرق تاع الأمور الحلوة. نصلح الطرحة وكمان أتكلم معكم بموضوع مهم بالنسبة لي. يلا، أول حاجة يا جماعة الخير، كيف حالكم؟ كيف حبايبي؟ كيف أنتم؟ أنا شايفة إنه في ناس تكتئب وتزعل نفسها وتقارن نفسها طيب بحاجة يعني ما هيش مستاهلة إنهم يزعلوا، فاهمين؟ مش حاجة مستاهلة. ما عليكم من ده سويته. في ناس تكتئب وتزعل وتقارن نفسها بالمشاهير. نعم، يعني إنه شوفوا أنا فنانة يا أخي والله أنا فنانة، يعني معلش على المقاطعة بس إنه أنا من جد فنانة. شوفوا ها، خلاص أنا حلوة يا ربي الجمال. بكمل معكم الفيديو كذا. إيه جميلة يا جماعة الخير، يعني مش كل حاجة الكاميرا تنقلها صحيحة. نو لا يا جماعة. ليش؟ لأنه في ناس تصوروا هي مبسوطة في الكاميرا وخلف الكواليس تكون زعلانة ومكتئبة أوكي، يعني في أشياء تحدث بالكاميرا حاجة وخلف الكواليس حاجة، فمش أي حاجة تشوفوها يا حبايب قلبي تصدقوها. طيب مش أي حاجة أنتم تبصروها تصدقوها. مثلا الآن في واحدة شافت مشهورة على جوالها وشافت إن أبوها يدي لها سيارات وصالات وكل حاجة، تطفي وتصير تقارن أبوها به وتقارن نفسها بالبنت، وهكذا هكذا لين ما تفعل مشاكل. وأصلا ما يجدري ما هو خلف الكواليس. أصلا الكاميرا هذه كاذبة، يعني في حاجات صحيحة في حاجات مش صحيحة. أوكي، إنه في ناس تشوف للناس اللي أعلى منها كفلوس يعني أشياء زي كذا، تشوف للناس اللي أعلى منك. الرسول صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام قال لنا نشوف للذي أقل مننا طبقة عشان نحس بالنعمة حقنا، عشان نحس بالنعمة اللي هي معانا. طيب نشوف للناس اللي أقل مننا اللي هم مثلا الفقراء الذين ما معهمش أكل، المساكين زي كذا. ليش يحذركم يا أفزركم؟ عشان نحس بالنعمة اللي احنا فيها. أما إذا شفنا للناس اللي أكثر مننا بالطبقة ما بنحس بالنعمة حقنا وبنشوف إنه إحنا ما عندناش نعمة. فعشان كذا الرسول صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام صلى على النبي قال لنا نشوف للناس اللي أقل مننا بطبقة عشان نحس بنعمة، ونشوف للناس اللي أعلى مننا بالدين. ليش؟ أنا عاد أقول لكم ليش. لأنه لما نشوف للناس اللي أعلى منا في الدين بنحس إنه إحنا مقصرين مع ربي أو مع ربنا إلهنا ربنا. أوكي، بنحس إنه إحنا مقصرين معاه لأنه إحنا نشوف للطبقة اللي أعلى مننا بالدين، فبنحس إن إحنا مقصرين بالصلاة أو مثلا بقيام الليل، بالسنن، بالقرآن، بالاستغفار، بالأذكار وأشياء كثيرة جدا. بقول لكم 3 حاجات، إذا هذه 3 الحاجات تحصل معاك خلاص أنت ناجح. أول حاجة، تشوف ناس يكرهوا كره العمل. ليش؟ ومن وين؟ ومن هذو؟ ما نش داري هكذا يكرهوا. أوكي، هذه أول حاجة. ثاني حاجة، ناس تغار منك غيرة ويحسدوك حسد يعني لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يعني يحسدوك من جد، يحسدوك جدا. طيب ويعني يغاروا منك. يعني 3 الحاجات أي شيء يكرهوك من غير أي ثاني حاجة، لحظة يا أخي ما نحطرح اليوم. ثاني حاجة إنه في ناس تحسدك كثير. ثالث حاجة والأخيرة طبعا معانا الغيرة التامة، إنه في ناس تغار منك وفي ناس تحسدك وفي ناس تكرهك من غير هذول 3 من غير أي سبب. اعرف إن أنت ناجح، وكمل في طريقك ولا تيأس.
وبس والله يا حبايبي، إن شاء الله تعلمتوا من الدرس، وإن شاء الله يكون عاجبكم حجابي أو طريقة حجابي الفظيعة. يا أخي شكرا يا رب إنه أنت خلتني كذا حلوة. وبس والله هذا هو فيديو اليوم، وخاطركم أشوفكم مرة ثانية بفيديو، وبس والله باي.